الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. مع سيرة الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم، وفي السنة 8 من هجرته المباركة كنا قد وقفنا على غزوة موتة أو معركة موتة أو سرية موتة العظيمة، التي كانت من أعظم السرايا على الإطلاق، ففيها 3000، وكانت في جماد الأولى من السنة 8 من الهجرة النبوية. وبعد ذلك اختلف أهل السير فيما وقع في هذه السنة من الأحداث، فبعضهم يقول كابن سعد رحمه الله تعالى في الطبقات أن في جماد الثانية كانت سرية ذات السلاسل إلى قضاعة، والتي قلنا ذكرناها في أول إسلام خالد وعمر بن العاص، أن قضاعة بالقرب منهم قبائل بلا، فأرسل النبي صلى الله عليه وسلم 300 من أصحابه وأمر عليهم عمرو بن العاص، وقلنا بأنه كان حديث عهد بإسلام، وأمره على هؤلاء الصحابة جميعا من المهاجرين والأنصار، وذلك لمصلحة شرعية. وهذا فيه أن الإمام وأن الحاكم يمكن أن يختار الأوفق في الإمرة، حتى كان شيخ الإسلام تيمية رحمه الله يقول في ذلك: فقد يختار الفاسق الفاجر في إمرته إذا كانت عنده قوة، فكان عمر يعين الفاسق والفاجر ويقول: قوته للمسلمين وأحتوي فجوره بعدلي. فبالتالي فيها جواز إمرة، لا نقول الفاسق لأن عمرو بن العاص ليس كذلك، جواز إمرة المفضول في وجود الفاضل. الآن معظم مشاكل الأمة في الإمارة، والجماعات الإسلامية مشكلتها كلها في الإمارة، ده ما دارينه، وأجمعوا توقيعات وشيلوا ده وخدوا ده. يا أخي ده موضوع، يا أخي ده موضوع، ده ما موضوع، هذه ليست مسألة ذبال. فأرسله عليه الصلاة والسلام، أرسل عمرا، ولما وصل إلى إذا قل بالسلسل أو السلاسل وجد أن القوم من قضاع كثر. الرسول لما أمره قال: يا عمرو، هل لك في إمرة أجعلك على الناس وتغنم بها مالا صالحا؟ قصة ذات السلاسل وإمرة عمرو في الصحيحين، لكن هذه القصة بهذه المفردات عند البخاري في الأدب المفرد وعند الإمام أحمد في المسند. قال: إنما تبعتك رغبة في الإسلام ورغبة في أن أكون حول رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال له: يا عمرو، نعم المال الصالح للرجل الصالح. هذا الحديث قيل في هذه المناسبة. المهم قيل أن هذا كان في جمادة، اختلف في سرية الخبط أو في سرية سيف البحر، التي قيل أنها كانت في شعبان وكان عليها أبا عبيدة. طبعا قصة عمرو بن العاص اختصرتها لأننا تحدثنا عنها من ذي قبل، لكن أهل السير بعضهم يقول أنها كانت قبل فتح مكة بقليل، وبعضهم يقول أنها مؤخرة، لأنه في النهاية لما وصل عمرو بن العاص إلى ماء أرسل رافع بن مكيث الجهني يستمد النبي صلى الله عليه وسلم، فأرسل إليه مددا بإمرة أبي عبيدة وأمره أن لا يختلف مع عمرو، وفيهم أبو بكر الصديق وعمر بن الخطاب. وعمرو قال: أنا أميركم جميعا، وكان يصلي بهم جميعا، أبو بكر الصديق وعمر بن الخطاب وأبو عبيدة بن الجراح، دول كلهم قالوا: اسمعوا هوي، أنا مهلك أمروني، أنا أميركم، زول يتكلم ما في. عمر الخطاب قال: لا، أنت ما أميرنا، أميرنا أبو عبيدة. قال: لا، اسمع يا عبيدة، أنت أرسلت مدد لي. عبيدة قال: إن رسول الله أمرني أن لا أخالفك، أنت أميري، ودخل تحت إمرتي. سرية سيف البحر بكسر السين، وليست سيف البحر كما ينطق الكثير من الناس، سرية سيف البحر. أرسل أبا عبيدة أيضا في 300، قيل استطلاع وقيل تورية حتى لا يظن أنه يريد مكة. المهم فيها
قال جابر بن عبد الله والحديث أيضا في الصحيحين قال انتهت أزوادنا فجمع أبو عبيدة كل ما عند الجيش من أزواد وكان يعطي كل واحد منا في اليوم تمرة. قيل وما تغني التمرة؟ قال وما رأيناها إلا بعد أن عدمناها. التمر ذات في يوم الجنازات. قال حتى ألقى البحر إلينا العنبر حيوان. قال فوجدناه فأكلنا العنبر. أكلوا من هذا العنبر. في الأول ترددوا قالوا حلال ولا حرام وهي ميتة بحر فأكلوها وكان حيوانا كالضرب زي التل. حتى قال الجيش كله 300 يأكلون فيها شهرا. حتى قيل أن لها ضلعان أمر أبو عبيدة أن يوضعا على بعضهما ثم مرت الراحلة من تحتها. بل قال كنا نأخذ من قعب عينها الدهن بالقلال. اركبوا فوق راسه يطلعوا الدهن من عنب القلة رايشن. المهم اقتربت هذه السنة 8 من الهجرة النبوية التي فتحت فيها مكة. والآن نحن في فتح مكة. وفتحت مكة إذا كانت سرية سيف البحر عند الواقدي والبيهقي أنها كانت في شعبان، وابن كثير أوردها في أحداث شعبان من السنة 8 غير أنه احتج عليها وقال هي الظاهر أنها قبل ذلك بكثير. المهم فتح مكة. طيب قبل فتح مكة في أحداث السنة 8 قيل أن النجاشي أصحمة بن الأيجر رضي الله تعالى عنه قد توفي، وكما في مسلم نعاه النبي صلى الله عليه وسلم وخرج وصلى بأصحابه وقال مات بأرض الحبشة رجل صالح وقال صلوا على صاحبكم فصلى عليه. وقيل أن هذا قبل السنة 8 أيضا. لماذا؟ لأن النبي صلى الله عليه وسلم لما أرسل بعد الحديبية كتب إلى الملوك كان من جملة من أرسل إليهم النجاشي، ولم يكن ذاك النجاشي مسلما إنما المسلم الذي قبله. المهم الذي يؤكده هنا أنه في رمضان من السنة 8 من الهجرة النبوية قرر النبي صلى الله عليه وسلم أن يفتح مكة. ولكن كيف يفتح مكة وبينه وبين أهل مكة عهد على أن تضع الحرب أوزارها 10 سنين، وقد مضى من رمضان في السنة 8 وما بين رمضان وما بين توقيع صلح الحديبية في ذي القعدة من السنة 6 7 أو 18 شهرا، يعني 18 شنو شهر، سنة ونص، سنتين ما تمت، لأن قريشا نقضت عهدها. فقرر النبي صلى الله عليه وسلم أن يفتح مكة. طبعا الفتح معروف هو من المراحل المفصلية في التاريخ، لذلك يقول جل وعلا لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل، فجعل الفتح مرحلة كبيرة جدا من أعظم المراحل. وقوله تعالى إذا جاء نصر الله والفتح هو فتح مكة. تحرك النبي صلى الله عليه وسلم في 10 من رمضان، يعني بعد سرية ومعركة موت بكم شهر. موت في جماد الأولى، جماد الثانية، ورجب وشعبان ورمضان. تحرك عليه الصلاة والسلام لفتح مكة. كانت في الاتفاقية من أراد أن يدخل في عقد محمد وعهده فليدخل ويعامل معاملة المسلمين، ومن أراد أن يدخل في عقد قريش وعهدها فليفعل. فدخلت خزاعة في حلف رسول الله صلى الله عليه وسلم. ويقول أهل السير خزاعة عيبة نصح لرسول الله صلى الله عليه وسلم. عيبة نصح يعني شنو؟ يعني زي ما تقول عينه وقلبهم عليه، ولم يكونوا كلهم من المسلمين. يعني حتى الاتفاق بأن خزاعة تعامل معاملة المسلمين في الاتفاق ما كانوا كلهم من المسلمين. ودي نقطة مهمة جدا يا إخواننا. الآن نحن ما قاعدين ننزل السير، ما قاعدين نتعامل مع غير المسلمين التعامل الذي ينبغي أن نتعامله شرعا. لذلك هذه مشكلة. فالشباب لو قرأ السير يعلم أنه أحيانا بعض الكفار أنت تعاملهم وتعاونهم
وقد مر في السيرة أن الذي أوصل النبي وأوصل أبا بكر من الغار عبد الله ابن أريقط الديلي أو الدؤيلي البكري، وكان كافرا لكنه كان خريتا ماهرا. ممكن نجيب صينيين في البلد نقول نطلع لنا شنو أحسن من أمريكا. فبالتالي الاضطراب بتاع إنه الكفار كلهم واحد هكذا هذا في إشكال. إذا كان النبي عليه الصلاة والسلام يوم بدر يقول لو كان المطعم بن عدي حيا وكلمني في هؤلاء النتنى لعفوت عنهم، ما كافر. فخزاع قبيلة كبيرة كلهم يحبون أن يظهر أمر الرسول صلى الله عليه وسلم، بعضهم مسلم وبعضهم شنو وبعضهم كافر. خزاعة في نسبها ترجع إلى إلياس ابن مضر، إلياس ابن مضر ابن مدركة. وإلياس ابن مضر أنجب مجموعة من الأبناء خرجت منهم قبيلة أسلم، بردة ابن الحصين الأسلمي من خزاعة. هذه قبائل شنو قبائل خزاعة. فخزاعة من القبائل التي دخلت في حلف النبي عليه الصلاة والسلام، وعندهم عهد قديم مع قصي جد النبي صلى الله عليه وسلم أنهم عاونوه في إيلاء الجراهم، عاونوهم. فخزاعة من القبائل الكبيرة. وتميم بني تميم بالنسبة فرع من خزاعة، بنو تميم فرع من شنو من خزاعة. ولذلك قال أبو هريرة والحديث البخاري لا زلت أحب بني تميم لثلاثة أشياء. قال النبي صلى الله عليه وسلم أشد أمتي على الدجال بنو تميم. قال وجيء له بصدقات بني تميم فقال صدقات قومنا، قال صدقات شنو قومنا. الثالثة وجد عند عائشة سبي جارية من الرقيق سبيت في حروب، عند عائشة جارية قال اعتقيها فإنها من ولد إسماعيل. دي منه بنو تميم من القبائل العربية، وهي فرع من شنو من خزاعة. فبنو بكر دخلوا في حلف قريش. كان هنالك نزاعات بين خزاعة وبين بني بكر، سببها أن رجل حضرمي يسمى مالك بن عباد كان حليفا للأسود ابن رزم الدؤيلي. دؤيلي معناها بكري من بني بكر، كان حليفا له. نزل في أرض خزاعة تاجر في الجاهلية فقتلته خزاعة. الأسود ابن رزم، الأسود ابن رزم ده أشرف رجل في بني بكر، يعتبر هذه إهانة. ده حليفه يعني شنو ما من بني بكر لكن حليفا له، كان حليفا له. هذا الحليف يعني الأسود قال لك كان بيعطي الدية مرتين، أي دية يدفع بيدفع 2، ما بيدفع دية واحدة. يعني لو جيت تقول له عليك 100 ناقة يديك 200، تقول له 200 يديك 400. فكان سيدا في قومه. فاجتمع بنو بكر على رجل من خزاعة فقتلوه. اجتمعت خزاعة في عرفة في موسم من المواسم في الجاهلية على أنصاب الحرم، يعني بر حدود الحرم، فقتلوا 3 من أولاد الأسود بن رزم، سلمى وكلثوم ابن الأسود بن رزم وثالث. قتلوا هؤلاء شنو 3، وصار الأمر بينهم سجال. بكر أرادت أن تنال ثأرها في أولاد الأسود بن رزم الدؤيلي، فهجموا على خزاعة وقتلوهم. لكن قريش أعانوهم بالسلاح وبالكراع، وقالوا محمد لا يسمع بنا ولا يعرفنا ولا يروننا في الليل. بل قاتل رجال من قريش كسهيل بن عمرو وصفوان بن أمية وعكرمة ابن أبي جهل بغضا في الرسول صلى الله عليه وسلم، فأعطوهم السلاح وقاتلوا معهم. قائد بني بكر أو بني الديل ابن بكر يسمى نوفل ابن معاوية الدؤيلي. نوفل هذا قائدهم، وكان سيد بكر. ده قال لهم يا إخواننا نمشي عليهم. هم في منطقة أو ما يسمى بالوتير، ما الوتير. طبعا يا إخواننا ناس فوجوا أخذوا على شنو على غيره. لما انتبهوا جعلوا يقاتلون في الليل، لما ضايقوهم في القتل دخلوا الحرم.
العرب جميعهم يقولون حرم، اللي بخش الحرم الثاني خشت حدود الحرم زول بمجد عليك ما في. بنو بكر رفعوا سيوفهم وقفوا قالوا يا نوفل إلهك إلهك. فقال المجرم كلمة عظيمة لا إله اليوم. يا بني بكر إنكم تسرقون في الحرم ألا تثأرون لأنفسكم. قتلوهم وهم في الحرم حتى لجوا إلى دار بديل بن الورقاء ومولى لهم يسمى رافع من خزاعة في مكة. دخلوا في البيت وقفل البيت عليهم حتى بعد ذلك كفوا عنهم. قام عمرو ابن سالم الخزاعي وركب إلى النبي عليه الصلاة والسلام ودخل عليه وهو جالس فأنشده أبياتا من الشعر يخبره بما فعلت قريش وبما فعل بنو بكر بهم. لا هم إني ناشد محمدا حلفنا وحلف أبيه الأتلدا قد كنتم ولدا وكنا والدا. بيتكلم عن قصي خزاعية قد تكون، أو أن خزاعة عاونت قصيا على ملك مكة بعد أن أخرجت منها شنو الجراهيم. قد كنتم ولدا وكنا والدا ثمة أسلمنا فلم ننزع يدا فانصر رسول الله نصرا أيدا وادعوا عباد الله يأتوا مددا فيهم رسول الله قد تجردا إن سيم خسفا وجهه تربدا في فيلق كالبحر يجري مسبدا إن قريشا أخلفوك الموعدا ونقضوا ميثاقك المؤكدا هم زعموا أن لست أدعو أحدا هم أذل وأقل عددا هم بيتونا بالوتير هجدا قتلونا ركعا وسجدا. فقال نصرت عمرو بن سالم. وفي رواية لا نصرني الله إن لم أنصرك عمرو بن سالم. يا أخي لكن ذاته الزول لما يعرض قضيته يعرض قضيته بصورة كويسة، يعرض قضيته بصورة مقنعة. الزول ده عرض قضيته بصورة مقنعة حتى أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى عنانة في السماء قال إن هذه السحابة تبشر بنصر بني كعب بن عامر أو ببني كعب، وبني كعب هم خزاعة، خزاعة هم بني كعب. قال له ابشر نصرت عمرو بن سالم. يا سلام، إن قريشا أخلفوك الموعد ونقضوا ميثاقك المؤكد وجعلوا لي في كداء رصدا هم زعموا أن لست أدعو أحدا هم أذل وأقل عددا. قريش كانت في أسوأ حالاتها، ما عندهم 1000 فارس. في الخندق جاءوا بكم؟ ب10,000. وبعدها قال صلى الله عليه وسلم يغزوننا ولا نغزوهم، وصدقت نبوته لم تسير قريش جيشا بعد شنو؟ بعد الخندق. إنما جاءوا النبي صلى الله عليه وسلم في الحديبية وأرادوا أن يصدوه وكان في 400 وألف من أصحابه. والآن أراد النبي صلى الله عليه وسلم أن يسير جيشا عظيما لنصرة عمرو ابن سالم. طيب الآن قريش عرفت وأحست بأن الأمور تجري على غير ما تريد. فقال النبي صلى الله عليه وسلم كأني بأبي سفيان جاءكم يشد في العقد ويزيد في المدة. قالوا حس حجيك أبو سفيان يقول لكم يا إخواننا خلاص نحن الفاد ده خليه ونفتح صفحة جديدة ونمشي لقدام وكذا، لأنهم أصلا ما عنده منتهينهم، قريش منتهية. وجاء أبو سفيان فعلا. قالت له قريش يا أبا سفيان شد العقد وزد في المدة. فدخل المدينة ولكنه لم يقتل لأن العقد ما زال قائما. فدخل أول ما دخل على ابنته رملة بنت أبي سفيان أم حبيبة رضي الله تعالى عنها، والمشهور أنها طوت فراش رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال أرغبت بي عن الفراش أم رغبت به عني؟ قالت إنما أنت مشرك نجس وهذا فراش رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال لقد أصابك بعد شر أي بنيتي. قال لك تغيرت وجاتك مصيبة وقعت عليك مصيبة وكذا، ما قال الله هداك. قال فأتيت الرسول صلى الله عليه وسلم. أبو سفيان يقول فكلمته فما رد علي، ما قال لي حاجة، قال نحن كده والكلام ده ما قاصدينه وفلت وده تصرف فردي، دي تبريرات وكلام ده. أبا يرد على النهاية، سكت أصلا يتكلم. فأتى أبا بكر وقال يا ابن أبي قحافة
اشفع لي عند رسول الله، قال ما أنا بفاعل. أتى إلى عمر قال اشفع لي، قال أشفع لك والله لو ما وجدت غير الذر لجاهدتكم به. تقول اشفع لك؟ قال فأتيت عليا فوجدته في بيته مع فاطمة وابنه الحسن صغير يشد بين يديه يلعب، فقلت يا أبا الحسن أنت أمسهم بي رحمة وأشدهم إلي قربة، واشفع لنا عند رسول الله. فقال والله ما يستطيع أن يكلمه أحد. قال يا فاطمة اجعلي بنيك يجير. قالت إن بني لم يبلغ أن يجير، وإنه لا يجير على رسول الله أحد. وأهل السير تكلموا في هذه المقولة كثيرا، لأنه صلى الله عليه وسلم قال المسلمون يد واحدة ذمة واحدة يسعى بذمتهم أدناهم. فكيف قال ذلك؟ كأنها تود أن تقول بأنه لا يجير أحد في باطل. المهم فقال له علي قال انصح لي. ووجد أبو سفيان في علي رضي الله تعالى عنه وجد فيه لينا، وكان من أكثرهم رحمة به للرحم التي بينهم، لأن جميعهم بني عبد مناف. المهم أن علي نصحه بأن يركب بعيره أن يقف في المسجد ويقول قد أجرت بين الناس ويمضي. ذهب أبو سفيان وحكى لأهل مكة ما فعل، فقالوا ضحك ولعب بك علي. قال لما وقفت وقلت قد أجرت بين الناس في ذو أجر لك؟ قال ما في ذو أجر لك. قالوا ماذا نفعل؟ فقال الأمر إليكم. وبينما هم يفكرون أعد النبي صلى الله عليه وسلم العدة لغزو مكة ولفتحها، وكان يسأل الله أن يعمي أخباره على قريش، فأن يأخذ بأعينهم فلا يرون، وأن يأخذ بأسماعهم فلا يسمعوا عنا. ولكن هنا حصلت مفاجأة من المفاجآت العظيمة، وهي قصة حاطب ابن أبي بلتعة. وحاطب ابن أبي بلتعة هو من بني عامر، وبنو عامر خارج قريش، لكنهم في النسب موجودون، إلى عدنان موجودون، لكنهم بعد قريش، بعد فهر. بعد شنو؟ بعد فهر. فحاطب بن أبي بلتعة كتب كتابا إلى قريش يبث الخبر ويبين الأمر بأن النبي صلى الله عليه وسلم يريد أن يخرج إليكم، وقصدكم في جيش ليفعل كذا وكذا وكذا. طبعا يعني هذا حاطب بن أبي بلتعة بدري مهاجر ليس فيه كلمة، تحت وطأة الخوف على الولد والمال يكتب إلى قريش مع امرأة من مزينة، كتب معها كتابا. حتى كتاب حاطب الناس ما قاعد يتكلموا عنه ناسبة، يعني بيقولوا كتب حاطب. كتب حاطب شنو؟ قال له شنو؟ في كتابه ما يدل على إيمانه. في كتاب حاطب قال لهم فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج عليكم بجيش كالليل يسير كالسيل. ده كتابه. قال لهم جاكم بجيش شنو؟ زي الليل، وماشي زي شنو؟ أما وإنه لو جاءكم وحده لنصره الله عليكم. مؤمن ولا ما مؤمن؟ قال لي خلي الجيش، كان جاكم برا والله بينصروا، براو كان جاء برا بينصروا، لأنجزه الله ما وعده. يا أخي زود زول مؤمن، مؤمن ما فيه كلام، لكن يوريك إنه المؤمن قد يضعف أحيانا. فجاء الخبر من السماء، فأمر النبي صلى الله عليه وسلم عليا والزبير أن يدركا الضعينة المزنية أو المزنية عند روضة خاخ، وهي قرب حمراء الأسد. روضة خاخ دي قرب حمراء الأسد، لا تبعد من المدينة كثيرا. فأدركوها وفتشوا رحلها فلم يجدوا، فقال لها علي أما وإن رسول الله لا يكذب، والكتاب عندك، إما أن تخرجيه وإما أن أجردك وأكشفك. فلما رأت جده قالت له أعرض عني. قبل كده شوف مرة مشركة ما تقدر تشوف شعرها، ونسوان مسلمة شعر إلا الدنيا كله في الفضائيات. رأي شنو؟ الدنيا كلها تعين في شعر. يا أخي لو ما في دين، ما في أخلاق، ما في أدب، أعرض عني. قال لها قلت قبل كده. فأخرجته من عقاصها وبين ضفائر شعرها، كخت في شعرها. وجيء بالكتاب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو حجة دامغة،
ما يقدر يقول ما كتبت. وأراد عمر أن يضرب عنقه وسماه منافقا، ولكن النبي صلى الله عليه وسلم لأنه مربي حرص أن يسمع منه ولم يتعجل. انت ما تتعجل، ما قال لي انت خلاص تاني ولا كلمة والموضوع انتهى. يا ده موضوع خطير والنسب. جيش مسلم عليه الرسول صلى الله عليه وسلم ترسل الخبر، يقول لك ترسل الخبر للكفار ليبنوا للكفار. وأنزل الله قوله تعالى: يا الذين آمنوا يتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أسررتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل. فبالتالي قال: يا رسول الله إني لم أسترب في إيماني ولم أسترب في رسالتك، إنما كنت رجلا في قريش ملصقا. منصق للصيق، يعني ما هو زولا عنده قبيلة. يعني الرسول لما استجار بسهيل بن عمرو، سهيل بن عمرو وحاطنا يبلتع من قبيلة واحدة في مكة. سهيل قال: إن بني عامر لا تجير على شنو؟ على قريش. فلم يكن قال أنه كان امرئا ملصقا في قريش، وإني أردت أن تكون لي عليهم يدا خوفا على والدتي وعلى مالي عندهم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لعمر: أتريد أن تقتل رجلا شهد بدرا؟ لعل الله اطلع على أهل بدر فقال: اعملوا ما شئتم فإني قد غفرت له. ده حاطب رضي الله عنه رضي الله عنه رضي الله عنه. هذا حاطب جهز النبي صلى الله عليه وسلم جيشه، والأخبار عميت عن قريش، أخذ الله بأعينهم وأخذ الله بأسماعهم فلم يسمعوا شيئا. استخلف على المدينة أبارهم كلثوم ابن الحسين ابن عتبة ابن خلف الغفاري رضي الله تعالى عنه، جعله خليفة وأميرا على المدينة في غيابه صلى الله عليه وسلم. وخرج جيشه فيه 10,000، من سليم 700 لقبيلة، ومن غفار 400، ومن أسد وتميم وبعض القبائل مجموعة، ومن مزينة 1003، وبقيتهم من المهاجرين والأنصار لم يتخلف منهم أحد. في فتح مكة خرج المهاجرون والأنصار جميعهم لم يتخلف منهم أحد، بلغ قوام الجيش 10,000. خرج النبي صلى الله عليه وسلم ل10 مضينا من رمضان، يعني 10 من رمضان خرج عليه الصلاة والسلام، حتى إذا بلغ عليه الصلاة والسلام عسفان أو في منطقة الكديت بين عسفان وبين أمج، كان في طيلة الفترة صائما أفطر. قال ابن عباس: ولم يزل مفطرا حتى دخل مكة. دخل مكة يوم 21، 11 يوم شنو؟ ممكن يكون صام فيها يومين، الباقي كله يفطر عليه الصلاة والسلام. طيب، قيل أنه لقي بالجحفة العباس بن عبد المطلب، والعباس لم يسمع بخروج الجيش، إنما خرج مهاجرا معه عياله وأمواله وأموره. وهنا وقفة، اختلف أهل السير متى أسلم العباس بن عبد المطلب رضي الله عنه. بعض أهل السير يقول أنه أسلم بعد بدر. أسلم بعد شنو؟ بعد بدر. وبعضهم يقول أنه أسلم يوم الفتح أو في عام الفتح في رمضان عند الجحفة لما لقي النبي صلى الله عليه وسلم. حتى استغرب، قال له: أنت ماشي وين؟ وصل قال: أنا قاصد مكة أفتحها. قال له: أنا قاصد المدينة وكذا، حتى أنه أمره أن يرسل أمتعته إلى المدينة، وبقي مع النبي عليه الصلاة والسلام في فتح مكة وشارك في فتح مكة. والصواب عندي على حسب الروايات أن العباس بن عبد المطلب رضي الله عنه أسلم بعد فتح خيبر لخبر الحجاج ابن علاط البهزي السلمي. الصواب أنه أسلم شنو؟ السنة 7 من شنو؟ وبقي مقيما في مكة بأمر الرسول صلى الله عليه وسلم، ورسول الله صلى الله عليه وسلم عنه راض. الرسول صلى الله عليه وسلم راضي شنو؟ راضي منه، دمنه العباس. طيب، في منطقة في الطريق تسمى بنيق العقاب. نيق العقاب
بمنطقة نيق العقاب جاء أبو سفيان ابن الحارث ابن عبد المطلب وعبد الله ابن أبي أمية بن المغيرة المخزومي، جاءوا ليسلموا. الأول أبو سفيان، ما أبو سفيان بن حرب، أبو سفيان ابن الحارث ابن عبد المطلب، ابن رسول شنو؟ ابن عمه. وعبد الله ابن أبي أمية بن المغيرة أخو أم سلمة، لأنها هند بنت أبي أمية بن المغيرة، اللي هو بيقبل رسول شنو؟ صهره، مش كده؟ الرسول مزوج شنو؟ أخته، ولكنه أيضا ابن عمته، ابن عمتي. وكان أبو سفيان شاعرا، وكان كثير الأذى لرسول الله صلى الله عليه وسلم. فبنيق العقاب جاء كل الناس دي ما عارفين انه في شنو، ماشيين يسلموا في المدينة. فقام أبا النبي صلى الله عليه وسلم أن يلقاهم، وقال لا يرين أحدهما وجهه لي. فجاءت أم سلمة تقول يا رسول الله إنما ابن عمك وابن عمتك وصهرك. قال أما ابن عمي فقد هتك عرضي، أشعار وأذى الله به عليم، وأما ابن عمتي فقد قال في ما قال، ما عندي فوق كلام، أبى. فجاء أبو سفيان قال له يا رسول الله إما أن تبايعنا على الإسلام، وإما أن نهيم في هذه الصحراء فنموت عطشا. فرق عليه الصلاة والسلام وقبلهما، وقبل إسلامهما، وبايعهما عليه الصلاة والسلام. إخواننا، يعني دائما في ميزة، في مشكلة. أنت لما تكون حاكم تنسى حزبك. أنت حزبك شنو؟ ما عندك حزب تاني، أنت حزبك النازل كلهم، تاني ما عندك حزب. يا أخي شوف النبوة دي كيف. يا أخي رسول الله عامل والله فتح مكة مدرسة، يعني شوف الناس اللي اتعامل وأنماط الناس. يا أخي ناس أهدى الرسول الله دماءهم، وقال لو وجدتموهم قد تعلقوا بأستار الكعبة فاقتلوهم. بعضهم ما قتل وقبل النبي إسلامه. رايشم الشيء ده واسع. شوف لما يقول الأمر له حزب ضيق، لكن لما تقول الدين ده واسع، لما تقول الإسلام ده واسع كويس. المهم قبلهما عليه الصلاة والسلام. أما أبو سفيان فقد وقف بعد ذلك مواقف كما سوف نعرف في حنين عجيبة جدا من القوة والصلابة في الحق، حتى أنه أنشد شعرا وقال الذي طردته كل مطرد، يعني قال رسول الله بالندى طردته كل مطرد، فضرب النبي على صدره وقال أنت الذي طردتني كل مطرد. المهم هذا أبو سفيان بنيق العقاب. بلغ النبي صلى الله عليه وسلم مر الظهران، وهي على أعتاب مكة وقريب من مكة، نزل فيها. وإلى هذه اللحظة قريش لا تعرف شيئا. النبي صلى الله عليه وسلم في مر الظهران العباس رضي الله عنه قال أما وإنه لو فاجأ قريشا بجيشه هذا لم يبق في قريش أحد أبد الدهر، لم يبق فيهم أحد أبد الدهر. فخرج العباس على بغلة رسول الله صلى الله عليه وسلم، والجيش مقسم تقسيم عجيب، والنيران رهيبة. صادف أن حكيم بن حزام وأبو سفيان بن حرب وبديل بن الورقاء خرجوا في الليل يتحسسون الأخبار، ده يعرفوا خبر، فوجدوا نيران كثيرة. فقال أبو سفيان ما هذه النيران؟ فقال بديل لعلها خزاعة ما زال الثأر يأكلها. فقال إن خزاعة أضعف وأذل من ذلك، هذه نيران كثيرة. العباس سمع أصواتهم في الليل، كان أبو سفيان صاحبه، قال يا أبا حنظلة كنيته، فقال أبو سفيان نعم أبا الفضل، فناداه وقال اركب معي، فأركبه على بغلة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وذلك بمر الظهران، ركب وراه. قال ما مروا على قوم من الحراس في جماعة يحرسون إلا إذا رأوا البغلة والعباس قالوا بغلة رسول الله عليها عمه، أدخلوهم، حتى مروا على قوم فيهم عمر، فلما رأى أبا سفيان
أخذ سيفه وقال الحمد لله الذي أمكننا منك عدو الله بغير عقد بيننا. ثاني ما في عقد، الموضوع انتهى، الليل الموت بس. قال العباس فما زلت أركض بالبغلة وعمر يركض ركض البغلة البطيء الذي يسبق الرجل البطيء. قال فوصلنا سويا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثاني عمر قدام رسول الله بيكتب إلا رسول الله إذن، وما بيقول لك إذن لي، صح؟ كله يقول له شنو؟ الشغل ده كله يقول له شنو؟ إذن لي. أدب. ممكن يكتب طوالي لكن بيستأذن، لأنه ده قدام رسول الله ممكن يعمل كده. فتكلم العباس وعمر تساجلوا. عمر يقول لا عهد له ولا كذا وسنقتله وهو الذي فعل، ورسول الله ساكت ما تكلم. فقال العباس لعمر إنما فعلتها لو كان رجلا من بني عدي أهل عمر لما فعلت معه هذا، إنما لأنه من بني عبد مناف. يا إخواننا الشيء المفروض تفهموه إنه الأمويين والعباسيين أبناء عموم لزم، مش أبناء عموم اللفة، أبناء عموم لزم. يعني عبد شمس ابن عبد مناف وهاشم ابن عبد مناف أخوان طوال لزم. فقال عمر والله يا عباس لإسلامك أحب إلي من إسلام أبي الخطاب بفرح رسول الله صلى الله عليه وسلم بإسلامك. فأمرهم النبي أن يسكتوا وقال للعباس خذه إلى رحلك وأتني به الصباح. الآن أبو سفيان في مر الظهران وين داخل شنو؟ داخل المعسكر داخل الجيش الصباح. فجاء به أول ما قاله قال ويلك يا أبا سفيان ألم يأن لك أن تعلم أنه لا إله إلا الله؟ لسه أنت؟ قال أما هذه فقد علمتها ولو كان في الآلهة نفعا لرأينا ذلك منها. الموضوع انتهى قال له ما في آلهة تنفع والموضوع انتهى بس الله بس قال له. قال أما آن لك أن تعلم أني رسول الله؟ قال أما هذه ففي النفس منها شيء. قال لي لسه ما تأكدت. زور واضح يكذب. فما زاد العباس به أمام رسول الله حتى شهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. فقال العباس إن أبا سفيان رجل يحب الفخر. وقيل أن حكيم وابو ديلن جاءا وأسلما أيضا، وهذه رواية عروة رحمه الله تعالى. هذا الذي حصل بمر الزهران. وفي مر الزهران يقول جابر رضي الله تعالى عنه كنا نجتني الكباث، وقال عليه الصلاة والسلام عليكم بالأسود منه فإنه أطيب. والكباث هو ثمرة الأراك. شجرة شنو؟ الأراك عندها شنو؟ ثمرة اسمها شنو؟ الكباث. الأسود منها أوصى به من؟ النبي عليه الصلاة والسلام. وفيها يقول أنس في مر الزهراني قال رضي الله تعالى عنه أنفجنا أرنبا، يعني زكلون أرنب كويس لصيدها. قال الذين كانوا معي لغبوا تعبوا. قال فما زلت حتى أدركتها وأتيت بها لأبي طلحة فأرسل منها وركا للنبي صلى الله عليه وسلم فقبله. رسول الله أكل شنو؟ أكل الأرنب. في ناس طبعا ممكن الأرنب ده ما بيأكلوا، مخيرين دار يأكلوا ما دار يأكلوا ما في مشكلة. المهم لما أراد أبو سفيان أن ينصرف في مر الزهران قال النبي صلى الله عليه وسلم للعباس احبسه عند خطم الجبل، عند مضيق الجبل احبسه حتى يرى جنود الله. لو عنده باقي شك شنو يروح منه. فقال إن أبا سفيان رجل يحب الفخر. فقال من دخل دار أبي سفيان فهو آمن، ومن دخل داره فهو آمن، ومن دخل البيت الحرام فهو آمن. أبو سفيان وقف عند مضيق الجبل فجعل العباس يقف معه. إذا مر قوم يقول من هؤلاء؟ يقول هؤلاء سليم. يقول مالي ولسليم، وهذه مزينة ومالي ومزينة. هؤلاء غفار مالي وغفار، هؤلاء أسد مالي وأسد. حتى جاءت الكتيبة الخضراء التي فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا يظهر منهم إلا الحدق من الحديد، حديد جد ما في إلا العيون. قال من هؤلاء يا عباس؟ قال هؤلاء المهاجرون والأنصار وفيهم رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال لقد أصبح
ملك ابن أخيك اليوم عظيما. قال إنها النبوة يا أبا حنظلة. قال نعم إنها النبوة. اقتنع، وزي بيقولوا آمن واقتنع تماما، وجرى يسبق الجيش إلى قريش، وقف في وسطهم وقال لقد جاءكم محمد بما لا قبل لكم به. فقامت هند تأخذه من شاربه تقول اقتلوا الشيخ العجوز، قوموا على زود اقتلوا. فقال لها لا يغرنكم كلام هذه، والله لقد جاءكم محمد بجيش في كتيبة من المهاجرين والأنصار. الناس اقتنعوا كلام أبو سفيان صح. قال وماذا نفعل؟ قال من دخل دار أبي سفيان فهو آمن. قالوا ويحك وما تغني دارك عنا، كلنا نجي نخش في بيتك. قال ليه؟ قال ومن دخل داره فهو آمن. فانصرف الناس إلى بيوتهم، ودخل النبي صلى الله عليه وسلم مكة. طيب، صفة دخوله صلى الله عليه وسلم مكة. يا إخواننا أنت ما حتستطيع تستوعب عظم المسألة. إنه يدخل مكة بعد 21 سنة من البعث والرسالة، منذ أن نزل الوحي. حصلوا فيها من التقلبات في مكة نفسها في عقد من الزمان ويزيد، تعذيب وآلام وذكريات مختلطة بفرح وبألم وبحزن وبسرور. يذكر أبا طالب، ويذكر خديجة التي دفنت بالحجون، ويذكر ذكريات كثيرة، ويذكر رحلة الطائف. وقد خرج من مكة قبل 8 سنوات وما عاد إليها إلا في الحديبية وفي عمرة القضية. وها هو يدخل مكة ظافرا منتصرا ممكنا. قد خضعت له مكة قبل 20 سنة. كان يصدع بالحق في بدايات الدعوة سرا وفي دار الأرقم، وكان يؤذى قريش في عنفوانها وفي قوتها وفي شدتها وفي خيلائها وكبريائها. ما كان يظن أحد أنه سيدخل مكة هكذا. دخل مكة وهو يقرأ سورة الفتح. ما فتر لسانه عليه الصلاة والسلام طيلة دخوله مكة من قراءة سورة الفتح. شوف الفهم عليك الله، شوف الفهم. دخل وعليه عمامة سوداء، وقد شد في شقه حبرة، وهو لباس يماني مخطط كويس، لكنه دخل مطأطئا رأسه، حتى أن عثنونته صلى الله عليه وسلم، العثنون طرف اللحية، تمس وسط الراحلة. يطأطئ رأسه أدبا وذل لله عز وجل. لا يعرف الكبرياء في مواقف النصر، ولا يعرف التعالي في مواطن القوة. إنما هي قوة ممزوجة بقيم، وإنما هي عزة محلاة بأخلاق، لأنه لا يعرف إلا ذلك، ولم يتربى ولم يتعلم إلا ذلك. بالله الناس خاضعين له، لم يشمت بأحد من أعدائه. هذه البلد التي منعها، هذه البلد التي منع أن يصدع بالتوحيد فيها، هذه البلد التي أوذي في رحابها وضيق عليه، هذه البلد التي سفكت فيها دماء بعض أصحابه من سمية بنت الخياط وياسر، آل ياسر، ماتوا في هذه الرحاب وعذبوا في هذه الرمضاء. دخل عليه الصلاة والسلام في قمة الأدب يطأطئ رأسه، حتى أن عثنونه يكاد يمس وسط الرحل في قمة الأدب. وهكذا الأنبياء عند النصر لا تأخذهم نشوة النصر ولا عزة النصر فيفقدون تماسكهم، لكنه نصر عزيز. أخي ربنا قال له وينصرك الله نصرا شنو عزيزا. ده النصر العزيز. والله العظيم دي أخلاق وآداب وشمائل ينبغي أن تنقل إلى الدنيا. دخل عليه الصلاة والسلام، وأبو قحافة عنده حفيد له من بعض بناته، قال وكفيف اجعلني فوق الجبل. قال ماذا ترين؟ قالت أرى سوادا كالليل. قال هذه الخيل. ماذا ترين؟ قال أرى من يتحرك بين السواد. قال هذا الوازع، الوازع المنظم الجيش. قال ماذا ترين؟ قالت تحرك السواد. قال لها تفرقت الخيل، أنزليني إلى داري سرعة. دخل
كانت راية الأنصار عند سعد بن عبادة، وقد كان سعد حنقا يقول اليوم يوم الملحمة، اليوم تستحل الحرمة. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لا، اليوم يوم المرحمة. أخذ منه الراية تأديبا له، لكن من الحكمة النبوية العظيمة دفعها إلى قيس ولده. شوف الإخوان المعالجات، شال الراية منه، لو شال أداء أي زول أزول ده ما بكون راضي، أداء لمنه قيس بن سعد بن عبادة. الموضوع انتهى خلاص، تمت المعالجة. وراية المهاجرين عند الزبير، فدخل سعد بكداء ودخل الزبير من كدي. كداء اللي هي الآن أقرب إلى المعلات، اسمها في مكة المعلات. ودخل النبي صلى الله عليه وسلم وغرز رايته وضرب قبته عند الحجون، حتى أن أسامة بن زيد قال له يا رسول الله أين منزلك في مكة؟ قال وهل ترك لنا عقيل من الرباع شيئا؟ في البخاري عقيل أبي طالب باع حاجاته كلها، قال له يا أخي ده ما خلى لنا حاجات نحن ننزل فيها. عقيل رضي الله عنه لما في البيوت كلها باع، بيوت أهله كلهم. طبعا العباس أسر يوم بدر، وعقيل أسر يوم بدر وفديا بمال. فقال وهل ترك لنا عقيل من الرباع شيئا؟ إني نازل عند خيف بني كنانة حيث تقاسموا على الكفر. نزل في الخيف بالمناسبة. الآن المسجد الآن اسمه مسجد الخيف في منى، نزل فيه النبي عليه الصلاة والسلام منزله، هو جزء من مكة. في مكة، هو جوا مكة بالمناسبة. الخيف ومنى مزدلفة ذات جوا مكة، لكن عرفة خارج شنو؟ خارج مكة، عرفة في الحل. فالمهم نزل النبي صلى الله عليه وسلم. في رجل من بني بكر اسمه حماس. حماس ده قرر هو مجموعة من فرسان مكة أن يقاوموا، فقاوموا خالد بن الوليد في منطقة تسمى بالخندمة. التقى فيها خالد وكان معه مجموعة من الصحابة، واقتتلوا قتالا شديدا مع هؤلاء. قتل من المشركين 13 رجل، وقتل 4 أو 5 من المسلمين في فتح مكة، منهم كرز ابن جابر الفهري، ومنهم خنيس ابن خالد ابن منقذ الخزاعي. والمفاجأة شنو؟ خنيس ده أخو مرة مشهورة، أخو أم معبد التي نزل النبي صلى الله عليه وسلم في خيمتها. هي عاتكة بنت خالد ابن منقذ، وهو خنيس ابن خالد ابن منقذ، خزاعية، هو خزاعي. قتل. وقتل أيضا من الصحابة سلمة ابن الميلاء. المهم حماس ده شايل سيفه يجهز فيه، فقالت له زوجه ما هذا يا حماس؟ فقال لها أريد أن أواجه جيش محمد. قلت له قيل أن هذا الجيش لا يواجهه أحد، ما تقدر عليه انت. قام مشى، بعد شوي جري. المرة قامت قلت لها زول هوي انت قلت ماشي تكاتل جابك جاري شنو؟ فقال لها إنك لو رأيت يوم الخندمة إذ فر صفوان وفر عكرمة، كان معه عكرمة بجهل وسهيل، إذ فر صفوان وفر عكرمة، قال وأبو يزيد قائم كالموتمة، يعني زي ما عنده حاجة، قائم كالموتمة، إذ استقبلتهم السواعد المسلمة يضربن كل ساعد وجمجمة، لم تنطقي باللوم أدنى كلمة. قال له ما كنت كلمت بعد، انت زول ما قال لك من الأول انت الشفق على شنو؟ انت ما كانت تترزع في بيتك ده تشوفني، انت إلى تشوف في عينك. دخل النبي صلى الله عليه وسلم مكة وقد أهدر دماءه. أي زول من دخل كلهم آمنون. في 8 أمر النبي صلى الله عليه وسلم أن يقتلوا ولو تعلقوا بأستار الكعبة. أولهم عبد الله بن سعد بن أبي السرح رضي الله تعالى عنه. عبد الله بن سعد بن أبي السرح معروف. عبد الله بن سعد بن السرح كان قد أسلم ثم ارتد ورجع إلى قريش. النبي صلى الله عليه وسلم غضب شديد، فقال إذا وجدتموه متعلقا بأستار الكعبة فاقتلوه. وهو من بني عامر بن لؤي أيضا. حاطب من بني شنو؟ عامر،
وعبد الله بن سعد وسهيل ابن عمرو وسودة بنت زمعة أم المؤمنين من بني عامر بن لؤي، كلهم أسرة واحدة. فالنبي صلى الله عليه وسلم أهدر دمه، وكان أخا لعثمان بن عفان من الرضاعة. حبسه عثمان عنده، مشى دس في بيت عثمان. جاء به عثمان في مجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم يريد أن يبايع له. أبى النبي صلى الله عليه وسلم أن يبايعه، غضبان منه وهو مطأطئ رأسه. ولما طال وقوفه وألح عثمان بسط النبي يده لعبد الله بن سعد بن أبي السرح هنيئا له فبايعه. أجمع أهل السير أنه لم يرى منه بعد ذلك إلا خيرا، ومات في صلاة الفجر رضي الله عنه. حسن إسلامه وجاهد وكان من العقلاء. شوف ده لو كان لحق مات ده تاني ما كان بكلام ده. شوف الهداية دي علم عن ربنا بس. حتى أن رجلا من الأنصار قال أطلت يا رسول الله؟ قال انتظرت ليقوم أحدكم فيضربه بالسيف. فقال لم لم تشر إلينا؟ كان تعمل أي إشارة. قال ما كان لنبي أن يأخذ بخائنة الأعين. ما في نبي بيعمل حركات بتحت تحت. الأنبياء شغلهم كله واضح بفوق فوق، حاجات بتحت تحت ما بيعملوا. لكن انتظر، قال يمكن يقوم زول قلبه حار يقتلوا، لكن الناس دي ما قدروا يقتلوا لأنه قدام الرسول صلى الله عليه وسلم. هذا يشوفوا الرأي في وشنه. وده يوريك إنه الإنسان ممكن تكون عنده فرصة. عشان كده التعجل من الناس الآن، أنا أرى هذه المواقف أوجدها الله لنا في سيرة نبينا صلى الله عليه وسلم حتى لا نيأس من أحد أن يكون فيه خير. هذا درس عظيم ينبغي أن نتعلمه وأن ندرسه. السيرة تهذب، السيرة تعلم. من الذين أهدر النبي صلى الله عليه وسلم دماءهم عبد الله بن خطل، وهو من بني تيم بن غالب. تعلق بأستار الكعبة فأدركه أبو برزة الأسلمي رضي الله تعالى عنه وسعيد بن حويرث المخزومي فقتلاه دمات. وكان له قينتان مغنيتين، واحدة تسمى فرتنا وقينة ثانية. كان يكتب لون الشعر برضو درتدة كويس، كان يكتب الشعر وقل له غنوه في هجاء النبي عليه الصلاة والسلام. إحدى الجاريتين قتلت والثانية استؤمن لها فأمنها عليه الصلاة والسلام. بعد ما قال كان لجوته فاستار الكعبة، بعد ذاك جات وحنسه وافق خلاه. أنا دائما بتجيني مقارنة بين عبد الله بن سعد وبين عبد الله بن خطل. ده ما فيه خير ابن خطل ده، عشان كده ما لقى طريقة ذات زول يأمن ومات في الكعبة، متعلق في أستار الكعبة، ماسك الأستار قتله. راك شنو؟ وده ربنا مرقه، لأن الله علم في دواخله خيرا وفي معدنه صدقا فأراد له خيرا رضي الله تعالى عنه. وعكرمة بن أبي جهل هذا النبي صلى الله عليه وسلم دمه معروف. وعكرمة ركب البحر، في البحر هم راكبين في البحر خلاص داير يشرب، هاجت البحر وكانت السفينة تغرق. فقال ربانها إنه لا تخلصكم آلهتكم إنما يخلصكم رب السماء أخلصوا له. فقال إذا كانت لا تنجينا آلهتنا في البحر فإني والله في غنى عنها. وقرر بينه وبين نفسه إذا نجا أن يسلم. نجا طوال أسلم. ولا أتى النبي صلى الله عليه وسلم دمه هدر مهدر، لو لقوه في أستار الكعبة حيقتلوا. فخرجت زوجه وقد أسلمت قبله أم حكيم بنت الحارث ابن هشام المخزومية. فخرجت هذه، هو عكرمة بن أبي جهل اللي هو عمرو بن هشام بالنسبة، هي أم حكيم بنت الحارث ابن هشام بنت عمه. فاستأمنته بالنبي صلى الله عليه وسلم ولحقت به في اليمن أو قرب اليمن، فجاءت به وبايع وأسلم وحسن إسلامه ورضي الله تعالى عنه. ومقيس ابن صبابة، ومقيس ده عنده أخوه اسمه هشام ابن صبابة كان مسلما فقتل في بني المصطلق، قصصت عليكم ذلك في الغزوة. قتله أحد الأنصار خطأ ظنه من الكفار فسمع به، فجاء مقيس معلنا إسلامه كاتما كفره، فأخذ الدية وعدا على قاتل أخيه فقتله ثم فر، وقد قتل مقيس وهو متعلق بأستار الكعبة. استاهل. قيل أنه قتله عمار بن ياسر أو الزبير بن العوام أو نميلة بن عبد الله الليثي. الحويرث بن
نقيب هو جده قصي قتله علي بن أبي طالب. توجد سارة من القينات كانت تغني جارية لبني عبد المطلب، أهدى النبي صلى الله عليه وسلم دمها، استؤمن لها فأمنها رسول الله صلى الله عليه وسلم. نكتفي بهذا القدر في حديثنا عن فتح مكة، وبدأت السيرة تدخل مراحلها العالمية، وبدأت الأحداث تنتقل. سنرى ما بعد فتح مكة